عبد الرحمن، imaginez برك زعما هكا كون جات عندنا restaurant وهكذا يولوا عندنا الدراهم. راك تخيل علينا انت الفقر اللي ما كنا، زيد تخيل عليا، روح روح. واش راني نتخايل عليك؟ ما تعرفش تخايل انت، تخايل هكذا بلي جو عندنا الدراهم. يا خويا ما عجبك نتخايلوا، هاي نتخايلوا. imaginez زعما هكا يولوا عندنا الدراهم، مليار، زوج، ثلاثة. انا ما تقوليش يا خويا، انا نشري طوموبيل direct. كيفاش تشري طوموبيل direct؟ خبوا دراهم ومن بعد نشرو طوموبيل. معليش، خبوهم عندي. كيفاش تخبيهم عندي؟ انا نخبيهم عندي خير، عندي هذيك الكارطه اللي يخبوا فيها. لا لا، انا عندي coffre هنا، انت عندك كارطه. لا لا، انا نخبيهم عندي. ولا معليش، خبيهم عندي، انا ما نخبيهمش عندي. علاش تخبيهم عندك وما تخبيهمش عندي؟ ما عندي ما عندك، نقسموهم نص بنص، زوج ملاير، مليار مليار خويا. ها يا مريقله، نقسموهم. ثم هكا يولي عندنا بزاف دراهم. ايه، يولوا عندنا بزاف دراهم. نفتحوا بروجيات واحد اخرين. ايه، تسمى نزيدو نفتحوا restaurant واحد اخرى. ايه، اسمع، انا ندي ال deuxième وانت تدي الاولى. لا لا، انا ندي ال deuxième وانت تدي الاولى. انا ماشي انا ندي ال deuxième، انت تدي الاولى. وعلاش ماشي انا ندي ال deuxième وانت تدي الاولى؟ نقول لك حاجه، دوك نفرقوا 1000 فرنك ما تديها من عندي. ما لا، شو رجع لي دوكا دراهم. ربي ما تدي. رجع لي دوكا دراهم.